اليوم جينا ببيت عيالي، عمتي دا تقسم اللحم. هسه عمتي دا تسوي لنا. هسه هنا انا جيت اسوي تبسي مال لحم. عمتي دا تحضر البامية. هسه راح نحضر يا جماعة، راح اسوي لكم صلصة مال فتة، كلكم انتبهوا. هنا عندنا نسوي بتيتة مكعبات، تغسلوها وتقلوها، باذنجان مكعبات تغسلوه وتقلوه. بيلا دا تساعدنا، وهنا قاعد نكمل البامية. هنا حطيت راشي، مايونيز خاشوقتين، راشي خاشوقتين، كمون، فلفل اسود وملح، ولبن هم تحطون 5 خواشيق. هسه راح نسوي الحلا اللي هو تحتاجون بسكت جوزي، هو تراب الملوك، بس انا ما راح اسوي تراب، راح اسوي طبقات احسن. نحتاج حليب طوز، اثنينهن صايمات الحبايب. زين، وراح نحتاج قشطة. راح اعلمكم طريقة تراب الملوك الاصلية اللي تشتروها من المحلات. وياي فانيلا شوية من البيت، من مالتي مال الشغل. هاي اسمها فانيلا بالقشطة، طعمها يصير كلش طيب مال الحلويات، ما بيها مرورة. هنا حضرت ادوات تزيين الفتة. حتى ما تصير لخبطة عليكم، راح اكمل الفتة بعدين ابدي بتراب الملوك. تمام، خلصت الصلصة مال الفتة، حطينا لبن، انا زيدت لان كمية عندي هواية، فلفل اسود وكمون وملح وراشي، اكو ثوم نضيفوا لها ومايونيز عادي. راح نطحن شكر، نسوي تراب الملوك. هسه حطيت قشطة 4 وخليت حليب طوز وخليت يعني شكر مطحون، تطحنون الشكر تخلوه، وحط شوية هاي قشطة فانيلا. حطينا طبقة بسكت وطبقة صلصة وخلينا بسكت مطحون. 7 طبقة حطينا، صارت كم طبقة هتصير؟ الله. حطينا البتيتة والباذنجان. اي، وقلينا هذا الخبز عيش، راح نديره هنا همينه فوقها. هاي الفتة. اللحم خلاص راح اشويه، حطينا بابريكا وراح اشويه. هسه راح ندير صلصة مال الفتة، نغرقها نسبحها. أذن طبعا واحنا بعدنا. هسه زينها بالرمان، لأنه الطبق دائري فالتزيين راح يكون هيجي. أطيب شيء الفتة الرمان معدنوس، أكيد الثوم ناعم. Moja manyumba karibu 7, watoto wake, wajukuu. آخر شيء Tuligombana tena umoja, راح نحط ألوتو. nasema naenda wapi na hii bari, lakini hii acha nikikaa. عملنا تزيين. من هي؟ بيه سلمت؟ ما سلمت؟ شلون فتة؟ اي. الله ايش قد حلوه. با عمتي من تتغزل باكلي. جمالي والله اتغزل بيها وانا اتخبط. احلى هوسه هاي الهوسه اللي قبل الفطور بدقايق. خلصنا شوربه مال ماش، صور لكم soup مال لحم والتبسي مال لحم يوم حار، والتمن، الباميه مال عمتي، باميه على العالم، الماش يعني. قصدك الماش اللي طول. هذا ال soup خلاص. الله، نشوفكم تراب الملوك شلون صار. الله، بارد كنا موطة. ليش نسمي بسم الله؟ انا ماشي. Yangu nayapata.